السلام عليكم، مرحبا بكم في تونيكنولوجي. في الفيديو هذا ايش نبداو بالسانتاكس متاع السي. دونك حليت الفيزيوال ستوديو كود، نجي لهنا الفايل ونحط اوبن فولدر اوفرير ان دوسي. واضح انا ديجا عملت دوسي اسمه سي في البيرو فارغ ما في حد شيء. فوالا هذايا جيست نحط سيليكسيوني ان دوسي كيما هكا. تا هو وحده يحل لي انفيرونمون جديده فيها الدوسي سي متاعنا كيما نشوفوا لهنا في السوري. دونك توا نحب نعمل فايل، نجي لهنا ونحط نيو فايل ونحط مثال first program ويلزم الاكستنسيون نتاعو تكون .c هكا. نقولوا راهي .c هو يفهم اللي الكود نتاعي راهو بلونجاج سي. اول حاجه تتكتب في البروغرام اون لونجاج سي هي لامبورتاسيون دي بيبليوتيك. اش معنى الكلام هذا؟ انا في البروغرام كي نبدا نكتب باش نستعمل دي فونكسيون معينين، اهمهم حاجتين الانبوت والاوتبوت. يعني اذا كان حاجتي باش ناخذ دوني من اليوتيليزاتور يلزمني فونكسيون تاع انبوت تاع اونتري تقبل الفالور من اليوتيليزاتور، واذا كان نحب نفيشي حاجه يلزمني فونكسيون تاع اوتبوت. يعني يلزمني توا لي فونكسيون هذوما. لي فونكسيون هذوما وين باش نلقاوهم؟ باش نلقاوهم في بيبليوتيك. دونك نجي لهنا ونقول له دي اس ومن بعد نكتب كلمة include، ومن بعد الانكلود نحط السيمبول نتاع الانفيريور وش نكتب stdio.h. توا نحبك تشد معايا ثلاثة حاجات. الحاجة الأولى هي كلمة include. إذا كان عندك أي بيبليوتيك تحب تستعملها في اللونجاج سي يلزم تقول include وتحل الانفيريور والسوبريور وفي وسطهم تحط اسم البيبليوتيك اللي حاجتك بها. هذه الأولى. البيبليوتيك يلزم تكون الاكستنسيون تاعها .h. معناها اذا كان لقيت حاجه .h اعرف راهي بيبليوتيك في وسط دي فونكسيون. باهي بالنسبه للبيبليوتيك هذه كانت تلاحظ عندك std، اخطاك من std. توا ركز لي كان في الاي او نرمزوا لهم input و output. الانبوت هي لونتري من اليوتيليزاتور والاوتبوت هي تو سكي افيشاج. معناها البيبليوتيك هذه فيها تو سكي اونتري من اليوتيليزاتور و تو سكي افيشاج لليوتيليزاتور. باهي توا انا نحب نستعمل فونكسيون من لي فونكسيون اللي موجودين في وسط البيبليوتيك هذه. اول حاجه نعملها يلزمني نديكلاري الفويد مين. الفويد مين هو عباره على البروغرام برانسيبال نتاعي. البروغرام برانسيبال هو اول حاجه باش يصير لها الاكزيكيوشن. دونك نجي لهنا ونحط فويد ومن بعد نكتب كلمه مين ونحل البارونتيز نتاعو وما ننساش الكيرلي براكت. باش نجي توا في وسط الفويد مين وش نكتب print f. باهي كيما اسم على جسمها، يعني print باش يفيشي لي حاجه. باهي شنو الحاجه اللي باش يفيشيها؟ دونك باش نحل بارونتيز كيما هكا كيرلي براكت ونقول welcome to C. واضح؟ ما ننساوش بالطبيعه السيمي كولن كيما هكا. دونك البرنت اف هي فونكسيون تعمل لي لافيشاج. الفونكسيون هذه وين ديفيني؟ وين موجوده في وسط البيبليوتيك هذه. يعني اذا كان نحي سطر هذايا البروغرام ما عادش باش يعرف البرنت اف. اجا نعملوا بيلد كيما هكا. اذا كان اول مره باش تعمل بيلد باش تختار السي سي بلس بلس جي سي سي بوان اكس، نفس الكومبيلاتور اللي استعملناه مع سي بلس بلس. دونك باش نسيليكسيوني هذا ونشوف اللي عمل لي بيلد ومشى جو به، ونشوفوا زاده اللي طلع لي الفيشي اكزيكيوتابل نتاعنا firstprogram.x. باهي انا توا كانش نعاود نعمل بيلد باش تبقى تطلع لي البلاكه هذيك كل مره، فيلزمني نعمل كونفيغوراسيون للفيجوال ستوديو كود باش يعرف اللي كل مره باش نعمل بيلد في البروغرام هذا ولا اي بروغرام موجود في الدوسيي سي يلزم اوتوماتيكمون يختار الكومبايلر هذاك. باش نجي نعمل الران والديباج من هنا. واضح؟ نجي نكليكي على هذه كيما هكا ونعمل ران اند ديباج. نجي نسيليكسيوني سي بلس بلس جي دي بي ال دي بي مش نتاع الويندوز هذا، وبعد نختار جي سي سي دوت اكس. فنشوف اللي هزني الفيشيه اسمه launch دوت جيسون. الفيشيه هذه فيها الكونفيغوراسيون تاع الران والديباج. واضح؟ دونك السوفي لهنا ونقول له add configuration ونختار مثال السي سي بلس بلس جي دي بي هذايا كيما هكا. توا سي بون. اذا كان نسكر هذه كيما هكا ونرجع للفايل الفوق
نشوف اللي عندي دوسية جديد اسمه دوت في اس كود. اذا كان نكليك عليه كيما هكا نشوف اللي عندي launch دوت جيسون اللي هي الكونفيغوراسيون تاعي، وعندي التاسك. يعني انا توا اذا كان نرجع للسي ونعمل التيرمينال ران بيل تاسك نشوف ما عادش مطلع لي البلاكه هذه على خاطر سي بون ولت في الكونفيغوراسيون. واضح؟ دونك توا اذا كان نحب نكزيكيوتي توا البروجرام تاعي انا توا نستحق التيرمينال باش نجي كيما تشوفوا لهنا في التيرمينال مالغري هو طلع لي ويلكم تو سي على خاطر هنا عندي ران اند ديباج. واضح؟ اما اذا كان نحب نخدم البروجرام تاعي من الفيشي اكزيكيوتابل نجم بالطريقه السهله نشد الفيشي كيما هكا بالسوري ونجيبها لهنا كيما هكا وننزل اونتري نشوف اللي طلع لي ويلكم تو سي. اما نشوفوا كان نقارنوا التيرمينال هذا الباث هذايا بالباث هذايا نشوف انه ديجا موجود في الدوسيي سي. واضح؟ اللي فيه الفيشي اكزيكيوتابل نتاعي. فنجم باختصار نحط نقطه اونتي سلاش ونحط اسم البروجرام تاعي كيما هكا first program دوت اكس وننزل اونتري نشوف كيف افيشي لي ويلكم تو سي. دونك هذوما هما زوج طرق بالران والبيلد. وكيما نجم ديريكتومون نجي لهنا ونحط ران كود فنشوف اللي طلع لي ويلكم تو سي. طبعا احسن طريقه انك تعمل بيلد من بعد ران، لكن انا ساعات تلقاني نحط الران لهنا فقط باش نسرع العمليه للوقت. هذا كل شيء بالنسبه للفيديو، تو نتقابلوا فيديوهات جايين والسلام عليكم.